اذا ماكو شخص تحبه وتقضي وياه احلى ايام حياتك. ماشي، العلامة فضحتني. شوفوا، احلى ايام حياتك تقضيها ويا الشخص اللي تحبه. بصراحة اذا مو انت تندر عليه. شبيج يا ولج؟ شبيج انشلبتي؟ شبيج ولج؟ شبيج ولج؟ تندر عليه. شبيك؟ دا ادلعك، لا تلعب براضي. شبيج يا ولج؟ شبيج؟ انت ما شبيج؟ oh cute.